الكويت، وطن الكويت سليم جليل مجدي. أقسم بالله العظيم أن أكون مخلصا للوطن وللأمير، وأن أحترم الدستور وقوانين الدولة، وأذود عن حريات الشعب ومصالحه وأمواله، وأؤدي أعمالي بالأمانة والصدق. لا أريد أن أطيل، ولكن بكل اللغات نقول ارحل يا ناصر، بكل اللهجات نقول ارحل يا ناصر. بالمصري امشي، باليمني اطلع برا، بالانجليزي go out، بالايراني برو برو، بالفرنسي ما ادري شنو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. محمد ارحل يا ناصر، ارحل يا ناصر، ارحل يا ناصر، ارحل يا ناصر، تعال تعال يا ناصر. دخلهم كلهم، تعال. روح الحسينيات، الشيء اللي قاعدين برا ما يخالف، اشيل. صح، الحين دخلهم كلهم. شوف شوف الزحمه قاعدين، ما راح نتحرك ويجيب الماي، ما راح نتحرك ويجيب الماي، ما راح نتحرك. احنا خربان، ملح الحكومه خربان يا سمو الامير، ارحل يا سمو الامير، ارحل. تجريم الاساءه للذات الالهيه والرسول، هذا ترفع راسك فيه، هذا اللي يلغى. انا يهمني هالقانون يقر اكثر من العلم الكويتي الرفع في لندن ولا ما يرفع بلندن. يهمنا حفظ كرامه الرسول صلى الله عليه وسلم، حفظ الذات الالهيه. قبل اللي ما احترمتوا قانون تجريم الذات الالهيه ورديتوه، ما يهمنا علم خرجه ترتفع بلندن ولا ما ترتفع. انا ما ارتفعت، انا ما ارتفعت، انا ما ارتفعت. المهم نعز الله وعز رسوله قبل. شنو هذا اللي جايينا بس علشان الخرجه رفعت ولا لا؟ شنو هذا اللي جايينا بس علشان الخرجه رفعت ولا لا؟ هذا علم الكويت، تاج راسك وراس من حطك وراس من انتخبك بعد. هذا علم الكويت، اذا شفته توقف رغما عن انف كل معتقداتك ولحيتك. ونفس الكلام نوجه حق الاخ محمد هايف، نشيد الكويت يا اخي اذا ما تبيه، واذا هذا مجرد دنابك وطقطقه، انزين ترى حتى الجنسيه الكويتيه ورقه شقها بعد. يمر الغزاة وتبقى الكويت واهلها. يمرون هذيلا غزاة، هذيلا غزاة جايين يبون يرسخون ثقافه ما هي ثقافه اهل الكويت. كما رفضنا غزو غاشم، احنا تصدينا، قدمنا ابنائنا قرابين في سبيل الحفاظ على هالديره. اليوم لن يرعبنا هؤلاء، هؤلاء سيرحلوا وستبقى الكويت واهلها. كفى تشرذم يا شعب الخليج ويا قادة الخليج. ندعو إلى دولة خليجية واحدة يكون مركزها المملكة العربية السعودية. نحن ندعو دول الخليج إلى الاتحاد الكونفدرالي، وحتى لو نقصت جزء من السيادة أهو أفضل من أن يعني نخسر يعني الأصل كله أو الوجود كله. شنو هذا اللي جاينا بس علشان الخرجه رفعت ولا لا؟ شنو هذا اللي جاينا بس علشان الخرجه رفعت ولا لا؟ ما يهمنا علم خرجه ترتفع بلندن ولا ما ترتفع، انا ما ارتفع. ما يهمنا علم خرجه ترتفع بلندن ولا ما ترتفع، انا ما ارتفع. نعلم بأن العمل عبادة، وبأن وطننا بحاجة إلى كل عمل دؤوب، وليكن رائدنا في حب الوطن العمل المخلص والقول الصادق والإيثار الواضح لوطننا الكويت الذي لم يبخل على.